كرة بلدنا أيضا تواجد في دورة رمضانية مهمة جدا، هي الدورة الرمضانية لجريدة المصري اليوم. يمكن نوجه لنا دعوة الزميل محمد الشرقاوي رئيس القسم الرياضي طبعا، وبنحييه وبنحيي الأستاذ الكبير الإعلامي علي السيسي مدير تحرير المصري اليوم. كانت في النادي الأهلي تجمع أكثر من رائع للأقسام كلها في المصري اليوم. تواجد احمد كمون واحمد حسين كان مصورا. افتتحت دورة المصري اليوم في النادي الاهلي بالجزيرة وسط حضور كبير من نجوم الرياضة، وشرفت بالتواجد كابتن خالد بيبو، وليد صلاح الدين، ايضا كريم حسن شحاتة، وعلى شرف وجود الاعلامي الكبير والصحفي والكاتب الاستاذ علي السيد رئيس تحرير المصري اليوم. البطولة تكونت من 15 فريق تقسموا على 4 مجموعات بموجب 4 فرق في كل مجموعة، ما عدا المجموعة الرابعة كانت 3 فرق. عدسة كرة بلدنا لبت دعوة الزميل محمد الشرقاوي، بحييه وبحيي هشام ابو حديد والمبدع ايهاب الفولي صديقنا العزيز نائب رئيس رابطة النقاد الرياضيين، واسلام صادق وكل الناس، وبليغ ابو عايد، كل زمايلنا في القسم الرياضي في المصري اليوم صنعوا دورة رمضانية أكثر من هائلة. نشوف ماذا رصد لنا أحمد كمون وأحمد حسين ومحمود صلاح من هذه الدورة، ثم نعود مباشرة لنواصل جولة الدورات الرمضانية من كل أنحاء مصر. هدف عمل عرضيه خطير، حلو، هدف اول يا حبيبي يا حبيبي، بحلم بيك انا بحلم بيك جوه الشبكه انا مستنيك. حلو يا ريس، اسلام فاتح له الناحيه الثانيه، هيعمل له العرضيه، يا سلام يا اسلام يا اسلام، ايه يا اسلام انت ده، ايه اللي انت عامله ده؟ فهني المصري اليوم بعيد ميلاد رقم 10. احنا من اسابيع قليله احتفلنا بالعيد ميلاد رقم 10. دي الدوره الرمضانيه رقم 10 لمصر اليوم، ان شاء الله تبقى الدوره الرمضانيه رقم 20 ورقم 30 نحتفل بيها. احنا متعودين من اكتر من 2004 10 سنين بالظبط، ودي 10 مره نعمل دوره في المصري اليوم. بتبقى فرصه طيبه للناس للتواجد، للاسر اللي عاملين في المصري اليوم، بتبقى فرصه للتعارف، لفرصه لكل الزملاء العاملين في الجورنال. كل سنه وانتم طيبين. الحقيقه المصري اليوم حريص على انه يكون عنده مشارك بشكل فعال في الدورات الرمضانيه، وحريص على انه يعني المحررين فيه والعاملين في المصري اليوم يكونوا على درجه عاليه من اللياقه. والحقيقه نتمنى ان تكون الدوره السنه دي افضل من السنه اللي فاتت. الجو النهارده جو كويس، الواحد لعب الماتش الاول خدت كدمه خفيفه كده، بس الحمد لله يعني قدر الله ما شاء فعل. الدكتور قال لي ريح شويه، حط تلج، حطيت تلج الحمد لله، واطمنت على عملت فحوصات مبدئيه واطمنت على الاصابه الحمد لله. طبعا يعني هو تقليد للمصري اليوم، بقى لنا 10 سنين بنعمل الدوره ديت، بنحاول قدر الامكان ان احنا يعني اول هدف منها ان هو يعني لم اسره المصري اليوم في الدوره الرمضانيه بصفه عامه. طبعا انا مبسوط جدا وسعيد ان انا موجود في دوره المصري اليوم، دي السنه الثالثه ليا معاهم، وصدقني انا شايف النهارده حاله حب وحاله حاسس ان هم اسره واحده، واكيد الاحساس دوت موجود في الجريده مع بعض، اكيد حاله الحب ديت موجوده في الجريده.